de donner peut-être un peu d'épanouissement à ses collaborateurs et de satisfaire ses clients. Comment il le voit dans son environnement un peu plus large à travers vos projets, en particulier votre club Sherpa. On va y revenir dans quelques instants. إلهام إبراهيمي، مساء الخير وأهلا وسهلا بك مرة أخرى معنا. إلهام، كنذكروا المشاهدين أنك شاركتي انت في تشالنجر خاص الاختراع، إذا كنت كنذكر مزيان. وقدمت لنا مشروع كانت ديال المواد غذائية جديدة كتنتجها النساء في الأطلس. فين وصل المشروع ديالك؟ هذه سنة سي تهامي باش تشوفنا في معاكم موفمون ديال السنة الماضية، والمشروع وصل في تطور من ناحية ديال لا غوسيت ديال المنتوج ديالي اللي ممكن ليا باش نطورو، من ناحية ديال البيزنس بلان اللي حضرته، المقاولين لي بارتنير اللي لقيت اللي غادي يشاركوا معايا في تمويل هذا المشروع، و الشروع في العمل، زعما الانطلاق ديال العمل. شنو الفرق ما بين اليوم والمشروع اللي قدمتيه لنا هذه السنه؟ كاين فرق كبير لا بالنسبه للمنتوج ديالي ولا بالنسبه للتطور ديال الفكره ديالي عن كيفاش يمكن ليا نقوم بالبيع ديال التعريف بالمنتوج ديالي. اليوم نشأتي شركه سميتها ايدي ناتور. هذه الشركه كتنتج منتوجات. هذه المنتوجات اللي كتقدم لنا اليوم اللي جبتينا نشوفوها، واش هي نفس المنتوجات اللي كنتي قدمتي لنا هذه السنه ولا كاين تطور فيها؟ هي نفس الاساس ولكن فيها تطور، لانني تعاملت مع مهنيين اللي ساعدوني باش نطور لا غوسيت ديالي، ومن بعد خلقنا بعض المنتوجات وحده اخرى اللي كتناسب فئه من نوعيه ولا فئه وحده اخرى من المستهلكين، على اساس باش يكون الاستفاده عامه. نشوف معك لان هذا الشيء انا قريب ليا، لازم نخلصوا راسي. انا دائما كنجيب باش نذوق. هذا كتبوا كتبنا سيريال بيسكوت سون سكر اجوتي، هادو دي بيسكوت. هذا المنتوج ديال البيسكوت لمن؟ هذا المنتوج نقدروا نعتبروه ديتيتيك العامه، وبالنسبه للناس اللي ملزوم عليهم باش ياكلوا البسكوت، الا انه المذاق ديالو مزيان، فيه زيت البلديه، ما فيهش سكر. كيناسب الريجيم وكيناسب الناس اللي كيحاولوا يحافظوا على الرشاقه ديالهم، الناس اللي كيبغيو يعتنيوا بالصحه ديالهم، كيبغيو يعرفوا شنو كياكلوا. واش في نفس الوقت كتشتغل مع مهنيين ديال الصحه، اطباء مرشدين في هذا الميدان؟ غنحاول في نفس الوقت نعاود نشوف شي منتوج اخر. تفضل. انا كنخدم مع الهيئه الطبيه بواحد الشكل قريب ومستمر، اختصاصات متعدده. هذا المنتوج اللي بديت كروستيون او لوفان، عنده شي علاقه مع الصحه او؟ هذا عنده علاقه مباشره مع الصحه ومع الناس اللي كيعانيوا من مرض السكري، لانه كيحاول يعوض لي بيسكوي ديال العشيه ولا الواحد من كيجيه الجوع ولا شي حاجه، وهو في نفس الوقت كيعطي الذات الحاجيات ديالها بلا ما يكون مواد سكريه. وبالاضافه الى ان المذاق تعودوا عليه الناس وحبوه وبداو كيطلبوا هذا المنتوج هذا. بالنسبه هذا جديد، هذا مصوب خصيصا للناس اللي كيمارسوا الرياضه، مستوى عالي مهني، مستوى عالي وديال لوندورانس، يعني اللي كيجريو واللي كيديروا الماراثون. واش يمكن منشطين برامج تلفزيونيه هما يستهلكوه؟ الا كانوا رياضيين، لان السعرات الحراريه ديالو مرتفعه، ما يمكنش ناكلوه الوغ كو هو في الشكل ديالو. بالنسبه للرياضيين يمكن له يديروه في جيبو من يكون كيجري، ويمكن له وحنا جربنا مع واحد الفرقه رياضيه على مستوى عالي اللي كانوا من ضمنها اجانب جاوا من مختلف الدول، وكانوا جابوا معهم بعض المواد ديالهم وتخلوا عليها لما ذاقوا هذا. وهذا الحاجه المميزه فيه بزاف هو انه طبيعي. فين كتسوق اليوم؟ فين كتبيع هذه المنتوجات؟ الان كنسوق في مراكش في انتظار باش نوجد المعمل ديالي. فاش في مخبزه؟ في جوج ديال لي بولونجري اللي معروف
معروفين بزاف في اون فارماسي وان سنتر دو ريميز ان فورم. حتى في اون فارماسي، علاش فارماسي غتبيع؟ فارماسي لانها كتبيع لي كومبليمون اليمونتير اللي كيجيو من الخارج، وهادو بصفتهم كومبليمون اليمونتير زعما المرحله المستقبليه إلهام إبراهيمي من فضلك. المرحله المستقبليه هي تمويل المشروع ان شاء الله عما قريب جدا، وطلبت لو سي واحد الارض في لا زون اندستريال ديال مراكش، ونتمنى ما يتعطلوش عليا لان في لا زون اندستريال كاينين القطع الارضيه مجهزه، دونك كنتمنى ما يتعطلوش عليا باش نقدر انا كنتمنى ما يتعطلوش عليك باش نجيو ناخذوا الصور عندك ان شاء الله ان شاء الله في المحل ديالك. هادشي اللي كنتمنى كذلك باش يكون التوزيع، لان عندي طلب في مدن اخرى باش يكون التوزيع على مستوى وطني. Alors, vous avez goûté? Oui. Ça vous plaît? Oui. Je pense qu'il faut être vraiment sportif. Oui, il faut être vraiment au régime. Oui, au régime. Mais alors, c'est des produits naturels. مازال النساء هما اللي كيشتغلوا باش هما اللي كيشتغلوا في تحضير المواد الاوليه. بغيت غير نقول للسيده غيتا الحلو بان هاد البسكوت وهذا ماشي ضروري يكون الانسان سبورتيف، لا هذا كيعوض الخبز ديال الصباح، ولكن كيعطي كاع الحاجيات، كيلبي الحاجيات ديال الانسان. وهذا كذلك بالنسبه للديابيتيك، وحنا جربناه مع الاطفال اللي كيعانيوا من مرض السكري واللي كيمشيو دائما للحلويات، فهذا استطاعوا باش يعودهم على واحد الذوق مختلف. C'est quand même des projets passionnants en allant sur des marchés où en général on croit que ça ne marche qu'à l'étranger. Quel est votre avis? Moi je pense que le monde de la santé et du bien-être devient aujourd'hui quelque chose qui n'est pas simplement celui des nations très avancées, mais c'est vraiment un vrai problème pour l'ensemble des pays du monde. Et le fait de pouvoir effectivement spécialiser la production pour toutes les catégories, par les maladies, par les gens qui ont des besoins particuliers, par les vitamines, par la recherche du bio, je crois que c'est aussi quelque chose de très actuel. Je trouve que c'est vraiment non seulement innovant, mais passionnant, parce qu'en plus, il y a toute la liaison avec le monde rural qui est faite, et je trouve que c'est effectivement un très très beau projet. Vraiment. En dehors du fait qu'il est fait par une femme. Par une femme, oui, c'est important. Parce que une femme entrepreneur, ça met toujours plus d'énergie dans ce qu'elle fait, de tonus, absolument. On va aller voir maintenant un homme de sport qui, lui, s'intéresse pour...